متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في زيارة السوق الأسبوعي لولاية برج بوعريريج من أجل معرفة أسعار الأضاحي لهذا الموسم. راح نتابعوا في هذا الروبورتاج معنا الأسعار ونتقربوا من المواطنين والموالة ونشوفوا الأسعار. تابعوا معنا. انا نحوس نتقرب لربي ونحوس ندير سنه. ندير السنه، ماشي نحوس ناكل اللحم انا، فهمت؟ نحوس نتقرب لربي وندير السنه. صح ما خلاوناش. لا، موال ما خلانيش. انت موال حاورني انا. لا لا لا، العام اللي فات لا خلينا ب 120. لا، هذا الرزق تاع ربي مش تاعك. تاع ربي وانا رزق مسؤول ها عليه. ترى تقرب، ها تقبل انت تعيد السنه وواحد يتيم وزوال اللي يدنك ربي. تقبل انا علاه؟ نخسر من جيبي ها؟ انا. لا شو؟ لا، ربي انا اللي نمد لك. لا لا، هذا ليش انا ربي خلينا تحكم؟ معليش، اسمع اخي الكريم، انا نهضروا على السنه برك. نهضروا على السنه. السنه. سما السنه ها، كان شوف. من جيبي نقول لك هاك شوف. تعال تعيد. شوف. روح شوف البقاء. ما تسلكليش. وما يجوزش 3 ملايين ونص، واش فهمت؟ تحوس انت؟ ما تسلكليش. تهم الموال ولا تهم اسمع. لا ما قلتش الدوله، لا ما تعاونش الفلاح. اسمع، تهدر وحدك والله او يعطي قلبك انت تقبل تعيط سنه وانا ما نعيطش. الله يلغى ها؟ اللي قادر ما معليش، اعطي له حقه برك، اعطي له حقه برك. يقدرش. اعطي له حقه برك. 7 ملايين عينك هي، اسمع، عينك هي ميزانك. 7 ملايين قال 7 ملايين، لا من 7 ملايين تعطيني 12 مليون انا. بين السنه ها تعرف فيا النار. 2 ملايين لا ونص. تعرف فيا النار. اسمع كما كان. الاغلام فيها وعليها، المليح لحق 10 ل 12 حتى ل 13، ال moyen فيها 8 7 ونص. الماكله غاليه، العلف غالي، كلش راه غالي. سما السبب تاع الارتفاع فيه الارتفاع تاع الاكل. يجيب الخير ان شاء الله لينا ولولادنا والعباد. العلف راه غالي. لا والعلف العلف تاع، لا اسمع اخي الكريم، ما تقطعناش، اسمع ما تقطعناش، هذا راه حوار مباشر وعقبها يرحم والديك، ça va عقبها. ها وشو؟ الشلامه راه ب 420. اسمع الغش، اسمع. 700. اسمع. ب 14. اسمع. والبوطه تاع تبن راه يا سيدي راح نتحاموا فيا دركا، وراه اللي راح يشري يجي يهضر معايا يا سيدي. سبحان الله. يقعدوا 5 ايام للعيد التراب يتباع، والله غير التراب يتباع. إيه، جاي تاع رومانيا. رومانيا. نقول لك ولادك يصوروا بهم. اسمع، نقول لك قسما عظمه، شوف والله انا خلي سري ربي، ما نقول لك لا رايح نذبح والله ما نذبحش، فهمت؟ كل واحد. ها صحيح، بصح شوف، لا، شوف الشيء اللي راه يدير في هذا، حسبك الله ونعم الوكيل. هذه هي، انا ساخ نعيد ونتقرب من ربي، ما نحوش على الحق. كلمه هو معاك. هاي. سيدي ربي. اليوم الاسعار راهي منخفضه شويه على السوق اللي فات. راهي هذا عطاونا 13 و200 جمله، 13 و200. لو قال لي صاحبك 15. 15 بالتفريد. ليه؟ كيف ليه؟ عطاونا 13 و200 جمله، فردون غالي، هذا غالي. والله غير كارثه. يا اخي كارثه. والله غير كارثه. هذا ب 13 غالي. او غالي. ما كاش منه. والله غير غالي. يا رجل هذا هو في قنطار اللحم هذا. يا ولا عجبك راسه عجبك الاخر ولا وش بيك؟ كيف؟ هو غالي يا عمي. قال لك هذا غالي ب 13. كوارث. شوف هذا. عطاونا 13 و200. غالي ولا موش عم؟ هذا الحق راك علم مباشر، ها غالي ولا ما هو؟ المباشر الله. غالي ولا ما هو؟ غالي، اللي ضعيف غالي. يا ربي لا ضعيف، لا. إيه، لا احنا وين نروح؟ لا لا غالي يا ولد عمي، السنه الناس يا موال حليل. ولا عواد سوق؟ انا موال وعواد سوق. لا لا، موال ولا عواد سوق؟ عندك هضره واحده، موال عواد سوق. لا عواد سوق. الموال يخدم كلش ولا لا لا، عواد سوق ولا موال؟ موال وعواد سوق والربي وكلش. واش بيك؟ واش من جهه؟ منا من الحمديه. الله يبارك. لا هذا ب 13 راه يبالي رخيص. ليه؟ يا رخيص. واش انا تحوسي؟ لا كذا تحوسي، واش تحوسي؟ 15 لا جابها ربي. لا. ايه. روح نروحوا. ما تروحش تشتري لها، تروح. تعال نروحوا نروحوا برك. ما تروحش. والله غير نروحوا نروحوا برك. ولا ما تروح ان شاء الله. والله ما 93 والتفراد عطاونا 95. 10 ولا 10 غير 200. راهو غالي. غالي السوق غالي. المال ما كانش والماكله غالية الخروف شارينه غالي. ان شاء الله ان شاء الله. والله يا السوق راه غالي يا حليل على الزوالي مسكين. الله يا حليل. منين راهي تبدا الاسعار؟ والاسعار راهي تبدا من 5 ملايين وطلع 5 حتى ل 15 12 13 ولا شهر ما يعايدش. والله يا حليل. نزيد فضلك السوق راه زايد على العام اللي فات ب 3 ملايين ب 4 ملايين تاع 8 العام اللي فات السنة راه يدير 12 وما هوش ما يسومتو يعني ما يقنعش ما تديش. غالي بزاف. غالي غالي بزاف وكل ثلاثة راه يزيد. الثلاثة اللي فات ماشي كيما هاك، الثلاثة هذه وزاد. يقولوا راه نقص ثلاثة. قش. واش نقول لك غالي شوية والله جيت غالي. تشري ولا؟ اه جيت نشري. كيفاش لقيت السوق؟ ها كيفاش لقيت؟ غالي. جيت نشري خروفه ب 6 ملايين ما نقدرش نشري خروفه ب 6 ملايين تاع 17 كيلو. 6 ملايين لقيتها. اه 6 ملايين. غالي c'est normal غالي. غالي والله غير غالي. جيت تشري ثاني؟ اه جيت نشري غالي. وقداش تحوس تشري tapis؟ السعر اللي راك تحوس تشري به؟ فوق 8 9 8 و9 وكاين تاع 8 و9. بس غاليين يقول لك فوق 10 غاليين.